شكرا لكم مع عمر خريبين لاعب المنتخب السوري. والله يا عمر لازم تكونوا فخورين جدا بالعمل الرائع اللي قدمتم، البطولة الكبيرة، الاستماتة القتالية. ماذا إمكانك أن تقول رغم الخسارة؟ أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. هذا حال كرة القدم. الحمد لله مثل ما أنت قلت، للأمانة إحنا فخورين بالشيء اللي عم نعمله، عم تلعب مع فريق من أقوى الفرق في العالم. مبروك لهم، hard luck لنا، وإن شاء الله إن شاء الله تكون يعني هي البداية اللي بلشناها في البطولة تكون خير للكرة السورية إن شاء الله. هل حسيت أنك دخلت متأخر للمباراة؟ أنا كنت قاعد قريب من المدرجات، وينو خريبين وينو خريبين؟ للأمانة في معي كسر يعني، وسبحان الله كنا متوقعين إنه نروح لأشواط إضافية، بس شفت اجى الجول يمكن قبل ما انزل بدقيقتين. سبحان الله هذا حال كرة قدم. الحمد لله بالاخير مثل ما قلت لك فخورين بالشيء اللي عملناه، مبروك لأهلنا في المغرب. كلمة الجمهور السوري. شكرا شكرا على حضوركم، للأمانة كان ودنا انه نخليكم تفرحوا كمان، بس سبحان الله هذا حال كرة القدم. بتمنى يثقوا فينا ان شاء الله حتى نسعدهم بالجايات ان شاء الله. الف شكر الف شكر. تفضل معنا هدايا. والله سأقول لك قدمت مباراة رائعة رائعة بكل معنى الكلمة، الجميع فخور بهذا المنتخب. لا مباراة حلوة، مو صعب صعب، فريق كله يلعب كويس، و يعني كان بدنا نفرح العالم وإن شاء الله فرحوا. لكن فرحتوهم، قدمتم بطولة كبيرة، هم ينتظرون منك كلام الآن رغم هذه اللحظات الصعبة. انه شكرا كثير انه كنتم معنا، ونحن كل حسينا انه الجمهور كله مو بس بالملاعب، بالدنيا كلها كل كانوا معنا، يعني شيء كبير، وكان بدنا نكمل، بس football مرات مو يجي لك اللي تستاهل، كان بدنا كمان، كان بدنا اكثر من هيك، بس football هيك. hard luck كابتن، دموعك غالية. hard luck hard luck.